أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وكرمه وسن الدين وعظمه ورفع القمر وقوامه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي أجرى السحاب وكومه. الحمد لله الذي بعث العظم ورممه. الحمد لله الذي خلق النحل وفهمه. الحمد لله الحمد لله الذي واب سليمان ملكه وفهمه. الحمد لله الذي بعث موسى وكلمه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي بعث محمدا بالحق وعلمه. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ينفرج بها كل ضيق وتعسير، وينال بها كل خير وتيسير، وتشفينا من جميع الأوجاع والأسقام، وتحفظنا في اليقظة والمنام، وترد عنا نوائب الدهر ومتاعب الأيام. اللهم صل على سيدنا محمد خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين المبعوث رحمة للعالمين المبعوث رحمة للعالمين شفيع الأمة كاشف الغمة. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشفاعة الكبرى والوسيلة العظمى وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار. اللهم يا فالق الحب والنوى ويا مخرج الميت من الحي ومخرج الحي من الميت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بحرمة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وبالقرآن الكريم أن تشفي ملكنا محمد السادس شفاء لا يغادر سقما، وامنحه اللهم برحمتك الصحة والعافية والعمر المديد، واجعل له من لدنك وليا ونصيرا. اللهم كن معه ولا تكن عليه. اللهم انصر به الدين وأعز به الإسلام والمسلمين. اللهم احفظ بلدنا هذا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، واجعل كيد أعدائنا في نحورهم. اللهم من أراد بنا سوءا فرد كيده في نحره. اللهم لا تجعل منا أو فينا شقيا ولا محروما. اللهم انصر ملكنا نصرا عزيزا. اللهم سدد خطاه وحقق مسعاه ووفقه لما تحب وترضاه. اللهم أرِه الحق حقا وارزقه اتباعه، وارِه الباطل باطلا وارزقه اجتنابه.
اللهم إننا نسألك من عظيم لطفك ورك كرمك الجليل، اللهم إنا نسألك من عظيم لطفك وكرمك الجميل أن تشفي ملكنا، أن تشفي ملكنا الهمام محمد السادس، وتمده بالصحة والعافية عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم اشفه، اللهم اشفه، اللهم اشفه شفاء ليس بعده سقاما. ربنا اذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقاما. اللهم بارك لنا في ملكنا وفي عمره، اللهم اكفه بركنك الذي لا يرام، واحفظه بعزك الذي لا يضام، أنت ثقته ورجاءه، يا كاشف الهم، يا مفرج الكرب، يا مجيب دعوة المضطرين. اللهم البسه ثوب الصحة والعافية، اللهم اجعل بلدنا آمنا. أبق اللهم سيدنا المنصور بالله، أمين المؤمنين، صاحب الجلالة الملك محمد السادس، حفظه الله وأيده دخرا وملاذا لهذه الأمة، ومنبعا للرأفة والرحمة، والدعاء الصالح لأمير المؤمنين بأن يحفظه الله سبحانه وتعالى، ويعزه ويطيل في عمر جلالته، ويحيطه بعنايته الإلهية، وأن يقر عينه بولي العهد صاحب السمو الملكي الأمير مولاي الحسن، ويشد أزره بشقيقه صاحب السمو الملكي الأمير مولاي رشيد، ويحفظه في كافة أفراد الأسرة الملكية الشريفة، وأن يتغمد الله برحمته الواسعة فقيدي العروبة والإسلام، جلالة المغفور لهما محمد الخامس والحسن الثاني قدس الله روحيهما، وطيب الله ثراهما، وأخلد الله في الصالحات ذكرهم، إنك سميع مجيب الدعاء. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور البصائر وضيائها، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.